Guys، hi ميس دينيس، مرحبا بكم في vlog جديد. ولكن ال vlog اليوم مبدل بزاف حيت اليوم نهار ديالي ديال الحنه. Bueno، دابا جات الماكياج، رد لي الماكياج وهذيك اللبسه اللي غنلبس، وهذا ما كان عرفتو وجهي حالته حاله، وجهي كي داير صفر صفريطه. وهذا ما كان، سنعود بعد قليل. دابا لقيتونا غنتعشاو البسطيله ديال الحوت، دارتها ليا حبي traidora. انا نخلي لكم الانستغرام ديالها لتحت. هذه هي البسطيله اللي دارت لي حبي، وهذه هي الحنة اللي درت. شوفوا تبارك الله كيفاش كتخرج ليا الحنة، حيت قلبي زوين. واحد الضفر ناقصني ما مشيتش نصايبو، pero no pasa nada. المهم ساعات نوريكم راجلي. Bueno، راجلي ما تعجبوش يبان في السوشيال ميديا. كنضحك معاكم، لا لا كنضحك معاكم. راجلي اصلا مغني مطب القصة ديالي. Bueno، دابا لقيتونا غادي نتعشاو. راجلي جا حيت كان مسافر، كان في ايطاليا وجا. ولي ولي صافي 5:05 تعينوا ليا الراجل، صافي عندك غير طلقني قبل ما يتزوجني بسلامه. سيدي دابا لقيتوني كندير الشيشة. عروسه كتعمل الشيشة. حيتاش راجلي كتعجبو الشيشة وقال لي ندير له الشيشة. هذا ما كان. انا مصدومة. Bueno مساعدين، هادي لي انا وراجلي، وهادي لصاحبتي وراجلها. Cute. Bueno، سنعود بعد قليل. مساعدين، دابا لقيتوني غنشف المعسل ديال التفاح، حيت راكم عارفين ماشي مزيان المعسل ديال التفاح يكون. ديالي زوين. هذا النهار الثاني ديالي. بغيت نوريكم الحنه، خرجت لي زوينة وحمراء. تفرن تهرس لي. وانا مشات لقيتوني. دابا غنمشي ندوش ونشوف شنو غندير في حياتي. هذا ما كان، انا ندوش ونرجع لكم. دوشت ميساليانيز، دابا لقيتونا غادي نتحركوا لان اليوم عندنا بزاف ما يدار انا وراجلي، وهذا ما كان. ديالي لقيتونا هنايا كنكملوا الفطور، انا معايا راجلي ومعايا الفاميليا، موتو بالفقصه. وديك الساعة نكمل لكم شنو وقع، شنو تصرا والاحاديث. لقيتوني هنايا دابا لقيتوني بغيت نوريكم الحنة ديالي كيفاش جاتني. الصراحة خرجت لي مزيونه، ما تديوش على هاد الضفر اللي تقطع لي، pero جاتني زوينه. انا من داك النوع اللي سبحان الله كتخرج لي دائما الحنة كتخرج لي حمراء، حيتاش من عند الله انا ديما الحنة تتخرج لي حمراء. ميسا ديالي، بزاف ديال الناس كيسقسيوني، تيسولوني، تيقولوا لي واش بصح تزوجتي؟ ميسا مرات هذه واحد القصة طويله. انا تزوجت، vale، pero راكم عارفين الزواج على الطريقة ديالي انا، ماشي داك الزواج ديال العقد وداك الشيء. راه عارفيني انا ما عنديش مع العقد. حنا تزوجنا انا والراجل ديالي بالفاتحة وبالشهود وكان العدول، بالحق ما درناش الكاع ديال الصداق، حيت انا ما خصني حتى شي ورقة حتى مع شي واحد. دائما كنت كنقولها لكم ودائما غنبقى نقولها لكم. دابا فلهذا ميسا ديانيس، فعلا انا تزوجت. هذا الولد هذا ماشي مغربي، اسبانيولي. مو كنت عاقلة على مو، هو باه اسبانيولي، بالحق مو من هولندا واقيلا، مو من هولندا وهو اسبانيولي وباه اسبانيولي واقيلا، ماشي واقيلا، est-ce que ما بقيتش عاقلة دابا في هاد الساعه. كنتنيرفو، كتنيرفيوني وكترونوني. Bueno ميسا ديانيس، كيف ما قلت لكم صراحة تعرفنا انا وياه. المهم شوف، ما غنعاود لكمش اليوم القصة ديالي انا وياه. عرفتوا علاش؟ حيت كنعرفكم نتوما فيكم بزاف ديال البحث، كيعجبكم تبحثوا. الا بغيتو تعرفوا القصة كيفاش تعرفنا انا وراجلي خليوها لي في التعاليق. وبزاف الناس سولوني في الانستغرام واش تبقاي تخرجي معاك راجلك في الفلوغات. Mis amores، انا راجلي ما تيسكنش هنا في مدريد، راجلي ساكن خارج مدريد في واحد البلاصة اخرى وكيخدم تما. ففي هاد الساعة هذه ان شاء الله حنا تزوجنا، حنا على contacto، على علاقه، ولكن هو غادي يبقى في البلاصة اللي هو عايش فيها باش كيخدم تما. ان شاء الله من هنا للقدام غادي نسكنوا مع بعضياتنا. وبالنسبة لبزاف ديال الناس اللي قالوا لي ولدتي عاد تزوجتي، الناس كتزوج عاد تولد، انت درتي داكشي بالمقلوب. المهم بغيت نقول لكم واحد الحاجه، الراجل اللي تزوجت به ماشي بابا لونا، وثاني حاجة ماشي شغلكم داكشي، الشغل ديالي انا. وثالث حاجة كنتمنى ان الحنة تكون عجبتكم. وبالنسبة للناس اللي تيسولوني على الحنايه، انا غادي نخلي لكم الانستغرام ديالها في الصندوق ديال التبركيك. Mis amores، انا الحنة كتخرج لي حمراء على هكا، اليوم ما خرجتليش حمراء مزيان. عرفتوا علاش؟ خرجت لي يعني حمراء pero ماشي كيف ما كتخرج لي دائما، لان ما تهليتش فيها. شنو ما تهليتش فيها؟ يعني ما درت لهاش الدوليو، شوية ديال الاتاي درت لها البارح، غير شوية ديال الاتاي، كان يعني ندير لها الماء والسكر واتاي الى اخره والمزهر، ولكن ماشي مشكل. المهم ميس ديالي، كلشي جا مزروب، كلشي جا مفاجئ. بزاف الناس قالوا لي زعما تعصبوا في مواقع التواصل، علاش ما قلتي لنا والو، علاش ما علمتيناش، علاش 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 علاش. ميسا ديالي، ماشي ما علمتكمش، راه ما نكذبش عليكم، انا كنت حلفت وقلت لكم ما باقاش غنزيد نبارطاجي حياتي معكم الشخصية العاطفية الحبيه المعنوية ياكم، ولكن تتبقاو فيا حيت عندي عزاز. انا هاد الشيء ديال راجلي راه عنده قصة طويلة من مده وانا وياها على علاقه، ولكن ما بغيت نقول لكم حتى شي حاجة لان mis amores ما نكذبش عليكم ما بقيتش داك البرهوشه ديال شحال هادي، وليت كناخذ الوقت، ما تنبقاش نزرب، ما تنزربش، فهمتوا يعني. بس ميسي دينيس غادي ندوز واحد السيد، ها هو داز، هذا واحد الصديق ديالي، ربي يخليك الزين، شكرا. قلت لكم ميسي ديانيس، يعني بابا يعني الحب ديالي اللي انا معاه دابا عندي معاه واحد العلاقة طويلة، واحد العشره. حنا المهم انا ما باغاش نعاود لكم كيفاش تعرفت انا، نتوما خصكم تقولوا لي في التعليق واش بغيتوا تعرفوا كيفاش تعرفت انا وراجلي، واش بغيتوا ندير لكم فيديو انا وراجلي كيفاش تعرفنا انا وياه. وهذا ما كان. بالنسبة للناس اللي تعصبوا، ما تعصبوش mes amores. انا كيف ما قلت لكم ما بقيتش داك البنت ديال شحال هادي، ما بقيتش داك البرهوشه ديال شحال هادي. انا تبدلت، انا تغيرت. يعني مش اي حاجة غنجي دو غنعاودها لكم. راه كاين بزاف الحاجات في حياتي راه ما معاوداهمش لكم. علاش؟ لان لاحظت واحد الحاجه، ملي تتعاودي شي حاجة كتكوني باقي ما بديتيها ما تتكملش. وانا هادشي اللي باغا، انا ما باغاش حاجات ديالي ما يكملوش ليا، فهمتوا؟ يعني خصني يكون داكشي مكالمي بشوية بشوية بشويه. هذا ما كان ميسالينيس. ما تكعوش. بغيتو تشوفوا الراجل ديالي؟ صراحة هو واقف ليه، ما كرهتش نعيط ليه، ولكن كنخاف تعينوني. شوفوا، غنحط لكم من مورا الفيديو ديال الحنة الفيديو ديال العرس ديالي، وغادي تشوفوا فيه الراجل ديالي. صافي، فرحتوا دابا وصافي، ما تعصبوش، عارفين اني كنبغيكم وكنموت عليكم. وبالنسبة للناس، لان شوفوا البارح وحق الله ما نعستش، لان راكم عارفين كتكوني فرحانة الليلة ديال العرس ديالك، درتي الحنة وغدا العرس، غادي ديري العرس. كنت فرحانة بزاف لدرجة انني ما نعستش الليل كله وانا تنقرا الميساجات ديالكم. كاين الناس اللي كيقولوا لي الا ما تهلاش في لونا نخليو دار بوه. mis ديالي، كون كنت تشوفوا هذا الراجل كيفاش كيتعامل مع لونا غتقولوا باباه الحقيقي ما يتعاملش معاه بحال هكا. كيتعامل مع بنتي واحد المعاملة زوينة وحلوه. No le hagas caso. mis ديالي، يتعامل مع بنتي بواحد المعاملة مزيونه بزاف بزاف. وحق الله انا ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، بالحق كنتشكر سيدي ربي على المعاملة اللي تتعامل بها مع لونا. انا كيف ما قلت لكم، انا ماشي بحال شي وحدين كتقلب على اب لبنتها. انا بنتي عندها الاب ديالها، وانا بالنسبة لبنتي اب ديالها وماماها، no. لا. فلهذا mis ديالي، مهم نتلاقاو ان شاء الله مرة اخرى، وهذا ما كان. تشاو.